السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكون احوالكم طيبة يا ربي. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم vlog واحد الجولة خفيفة ظريفة في مدينة مراكش. واخا دابا الصراحة راني رجعت للدار عاد كنمونطي في هاد الفيديوهات فاش كنت في مراكش. ما صراحة ما كانش عندي الوقت باش غادي نبقى نمونطي، راكم عارفين مشيت على قبل الامتحان، صافي دوزت الامتحان وكملت الامتحان، جلست واحد شوية ارتاحيت، ومن بعد رجعت دابا للدار. ودابا جلست مع راسي عاد غادي نمونطي لكم هاد الفيديوهات ونتمنى انهم يعجبوكم. وبغيت نشكر بزاف ديال الناس اللي كيخلوا لي التعاليق الزوينة وكيشجعوني وكيدعموني، كنقول لكم شكرا لكم يا احلى متتبعين، وخليكم معايا في هذا الفيديو. اليوم الصراحة كان نهار زوين، فقت في الصباح طليت من الشرجم بانت ليا الشميشه، قلت صافي اليوم ضروري لابد نخرج شوية ندور شوية ونتمتع بهذا الجو الزوين، وقلت علاش لا ما نخرج شوية بكري ونرجع شوية بكري. راكم عارفين دابا مع هذا الوباء الله ينجينا وينجيكم منه والله يرفعوا علينا. كندخلوا شوية بكري 8 خاصنا نرجعوا في حالاتنا، قلت نستغل الوقت ونخرج شوية بكري. هنا كنت جيت عند واحد السيدة عندها صالون، كنت وصلت معاها في الانستغرام، بالحق ما لقيتهاش، كان عندها شي ظروف وما جاتش اليوم. ماشي مشكل، رجع عندها مرة اخرى ان شاء الله. المهم هانتم معايا ندورو نتساراو، المهم ندوزو هاد النهار باش ما كان. كيف ما كتشوفوا معايا المول خاوي، الصراحة تساريت وصورت على راحتي وخديت شي حاجة من Yves Rocher غادي نشاركها معكم. عرفتوا البنات والدراري خوتي اللي بغى يتسارى ويدور على راحته في اي مول يغتنم الوقت ويخرج شوية بكري، كتكون الدنيا خاوية. خصوصا الناس اللي عندهم هكا القنوات وكيبغيو يصوروا، كنصحكم تمشيو شوية تخرجوا بكري قبل ما تكون الدنيا عامرة. راكم عارفين كاين اللي كيبغي يتصور كاين اللي ما كيبغيش، المهم تفاداو هذا الامر. انا كنصحكم انكم تخرجوا شوية بكري ملي كيكون هكا البلاصة تكون خاوية وتصوروا على راحتكم. المهم انا خديت راحتي في التصوير الحمد لله، وما كنبغيش نحرج حتى الناس. الا شفت شي حد راني تندير stop وعاد كنعاود نكمل. وهنايا في هاد المول ديال مينارا مول راه معروف في مراكش. صراحة كاين هنا واحد العطار ما شاء الله، داكشي اللي بغى الخاطر عنده، من اي حاجة بغيتوها، المستحضرات، التجميل، اي حاجة عنده تبارك. وهنا طلعت l'étage الاخر كاع فين كاين الالعاب ديال الوليدات الصغار، راه تما كاين les cafés. الصراحة باش كتعجبني مينارا مول، كتطلع على تقريبا كتشوفوا مراكش من بعيد من الفوق. كيعجبني هذا المنظر بزاف، ضروري ما كنجي لمينارا مول ضروري خاصني نطلع هنايا نجي لهذا الكافي وكنمتع عويناتي بهذا المنظر الرائع كيف ما كتشوفوا معايا. وهنا قدام مينارا مول غادي تحل واحد الجرده صراحة فنه غزاله ومساحة ديالها كبيرة. ان شاء الله المرة الجاية فاش غادي نرجع غادي نلقى حلات وندير معكم واحد الجولة ان شاء الله. اي حاجة بانت ليا وعجبتني زوينة راه ضروري غادي نبارطاجيها معكم ونعرفكم على اي بلاصة ان شاء الله ملي تجيو حتى نتوما لمراكش تمشيو ليها، علاش لا. وهانتوما معايا شوفوا داك المسجد راه هو ديال الكتبيه كيفاش كيبان ما شاء الله، على منظر غزال كيفتح النفس. المهم هنا غادي ناخذ غير واحد القهوة وهانتوما معايا. وهنا جيت للجهة الثانية باش نوريكم المنظر حتى هو كيفاش كيكون. هنا كنطلعوا على شارع محمد السادس كيف ما كيبان لكم. الصراحة المنظر زوين بزاف، كنصح اي واحد جا لمراكش يجي لهذا المول ديال مينارا مول، راه قريب للمناره وفي شارع محمد السادس. الصراحة زوين بزاف وزوين، وحتى المنظر الا طلعتوا الفوق غادي يعجبكم ان شاء الله. صافي هنا طلبت غير كافي. صراحة كنت بغيت ناخذ شي حاجة هكا ناكلها، ولكن ملي سولت قالوا لي راه ممنوع اننا نجلسوا ناكلوا، منعنا عليهم، هادو هما القوانين ديالهم. صافي ماشي مشكل، ناخذ غير قهيوه حتى نمشيو للدار وناكلوا. ايوا صافي من بعد غادي نشرب هاد القهيوه وغادي نوض نعاود نديكم معايا تمتعوا بهاد المناظر الزويون. صافي هنايا كنت شربت القهوة ديالي ووقفت هنايا نعاود نتمتع بهذا المنظر الزويون. وصراحة الدنيا بدات كتعمر، غير وصلت 6 صافي الدنيا بدات كتعمر، وقلت نجي هنايا نعاود نصور معكم هاد البلاصة اللي صراحة زوينة. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا راه تقريبا راه 6 ديال العشية، وراكم عارفين دابا مع هاد الوباء الله ينجينا ونجيكم منه والله يرفع علينا يا ربي وترجع حياتنا الطبيعي كيف ما كانت. هادشي اللي كنتمنى. صراحة الانسان حتى كيفقد شي حاجة عاد كيعرف بالقيمة ديالها. صراحة ملي ما كانش هاد الوباء ما كناش عارفين بالحق ديال الوقت وبزاف بزاف د الحاجات. نتمنى من الله يرفع علينا هاد الوباء وترجع حياتنا الطبيعي كيف ما كانت، ونخرجوا الوقت اللي بغينا وندخلوا الوقت اللي بغينا، ما نكونوش مضغوطين وملزومين بواحد الوقت محدد اننا نرجعوا فيه للدار. المهم غادي ندور واحد شوية قبل ما توصل 8 خاصني نرجع للدار، ما نخرقش القوانين. وهذا ما كان، وهانتوما معايا حتى نكمل هذا الفيديو. صافي هنا وصلت الوقيته غادي نمشي باش نهبط باش يلاه نمشي للدار. الحمد لله ضحكنا لعبنا، نمشيو للدار نرتاحوا شوية. وهنا غادي نحبس معكم التصوير حتى نمشي للدار وغادي نبارطاجي معكم اشنو خديت من Yves Rocher. المهم الله يوصلني على خير ونتلاقاو في الدار ان شاء الله. صراحة البنات هذا النهار الثاني، البارح كنت جيت عيانه ما قدرتش نصور معكم داكشي اللي خديت من Yves Rocher. المهم قلت حتى نرتاح ونعاود نصور معكم. خديت هاد البارفان، صراحة فن هاد البارفان من la marque ديال Yves Rocher كيف ما كتشوفوا معايا، سميتها Evidence. فن البنات هاد البارفان زوينة، وعطوني معاها هاد ال cadeau ديال هاد السوية كيف ما كتشوفوا اللون غزال وعطوني معاه حتى داك العكر، انا غادي نوريه لكم. بالنسبة للبارفان البنات راه دايرين فيها تخفيض هاد الشهر كامل ديال شهر واحد بمناسبة راس السنة. كتبقى في العادي ديالها كدير 550 درهم، دابا ناقصين 50%، خديتها ب 275 درهم، وعطوني معاها هاد العكر cadeau. كيعطيوك ثلاثة الاختيارات، كاين في هاد العكوره ثلاثة اللوينات، انا اختاريت هاد اللون، انا غادي نوريكم ال référence ديالو. زوين صراحة عجبني mat 150 ال référence ديالو، وعطوني معاه داك السويك حتى هو. يعني استعملوا بزاف الاحتياجات. المهم هادو هما المشتريات ديالي من Yves Rocher. وهنا البنات غادي نتغدى وغادي نقول لكم بسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. وما تنساوش تخليو لي les likes والتعاليق الزوينة اللي دائما كتفرحني، وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. ونتمنى الفيديو ديال هذا النهار يعجبكم، وبسلامه عليكم وخليت لكم الراحة.